ولك شو ما تعملوا؟ ولك شو هالاختراع هذا؟ والله هذا مش عشان الشمس. عشان الشمس الحارقة. لا دوش متحرك هذا والله بوري برودي طبيعي. لك ولك لك، وخليتنا الشمس الحارقة نفكر أفكار جهنمية. انتو خطيرين ولو بدكن تقضوا على اليابان والصين. لك ولك لك، والله ما تبورد ولو. والله راح ينزل لك قرق وانت بتنفيخ. تتبورد. لا مرش، هذا مرش متحرك بيرشح بشو هيك. والله لازمتي بدي جربها مثلك، شهيتني. قلت شمس بتحرق حرق. اي والله. أفكار جهنمية ومرعبة يخترعوها الأطفال بسبب هذه الشمس الحارقة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، بورد بده ينزل له قرقه وبينفيخ. تحط ايدي كمان. ما تبوردتوا ولو. بورد نيالو. ما نيالو ليش؟ حتى شوف. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، تلطفت. لو بتروح بتشكل لك شي شكي ما احسن. لا اله.